اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. هنا بنحل مع بعضينا بقى السؤال اللي لسه قايلينه المره اللي فاتت. عيان عنده 52 سنه، ميل، جاي في الاي ار، قلنا بقاله 5 ساعات قدامنا ابدومينال بين او بيدي هيستوري اوف ابدومينال بين بقاله 5 ساعات كونستنت وسيفير ابدومينال بين، واتفقنا ان كان عنده 2 مانث هيستوري اوف فاتيك شديد جدا واتشنج افتر باثنج. شوفوا بقى، اول ما وانا في الهيستوري كده وانا بقى باخد كلمتين من العيان او الهيستوري بتاعه من اي حد حواليه، لما يقول لي اتشنج افتر باثس دي تخليني مخي يروح على يعني هي كاركترستيك شو قوي لمين؟ لموضوع البوليسايسيميا روبرافيرا اللي هي مايلو بروليفراتيف ديس اوردرز، فيها بريدوميننتلي ار بي سيز بتزيد، فكل الخلايا بتزيد فيها زي الكرونيك مايلود لوكيميا، بس الثانيه وايت بي سيز، دي ار بي سيز، لكن كل الخلايا بتبقى زايده فيها، منها الماست سيلز بتبقى زايده شويه حبتين بزياده، بتطلع هيستامين، تقوم يجي في الهوت باسس البلاد فلو بيزيد في السكين مع الهوت باسس، تبص تلاقي الهيستامين وصل بمعدل عالي، والماست سيلز تعمل اتشنج جامد قوي في السكين بسبب الماست سيلز الكتيره في البوليسايسيميا فيرا اللي بتطلع الهيستامين، فبتعمل لي اتشنج بعد الباثز. والعيان ده لما الاقي حاله فجاه كده ابدومينال بين جاياله رهيبه ومعاها جوندس في حاله بوليسايسيميا فيرا، ما ده كل دي جايه في دماغي اهو بفكر فيها احتمالات، يمشي الكلام يمشي، لان البوليسايسيميا فيرا بتعمل هايبر كواجيولابل ستيت من الخلايا الكتير قوي، الابنورمال بليتلتس، كذا فاكتور يحصل هايبر كواجيولابيليتي من اللزوجه الزايده للدم. تخيلوها كده، عاوزين نبسطها، وبيحصل فجاه ممكن فيهم عندهم هيباتيك فين ثرومبوزس تحصل، اللي هي الباد كياري سيندروم. فلما يجي لي عيان بالشكل ده تيبيكال اكيوت هيباتيك فين ثرومبوزس، عامله له الابدومينال بين السيفير ده المستمر، ده مش كوليكي، ده مش كوليك، خدوا بالكم هذا مستمر لان في ثرومبوزس سدت على طول، دي مش حاجه جول بلادر مثلا، لا، جوندس مع السيفير كونجيشن في الليفر جوندس، ووجود هيباتوسبلينوميجالي هنا اهوت في الحاله، ده ماشي مع البوليسايسيميا فيرا، بيبقى فيها انجورجد فيسرا من كم الهايبرفوليميا الكبيره قوي، يبقى هيباتوسبلينوميجالي تيبيكال معاها. السي بي سي كان عالي، كومبليت بلاد كاونت، وده تيبيكال ماشي مع البوليسايسيميا فيرا اللي احنا شكينا فيها، وبرضه الاي ال تي والاي اس تي بتوع الهيباتيك انزيمز عاليه من الكونجيشن السيفير في الليفر وتكسير الخلايا يطلع من الانزيمز. نو فيفر دي كويسه ليه؟ بتهمني لان عشان تبعدني سنه عن احتمالات الانفكشن، يعني ما ممكن بقى ندخل في اسندك كولانجايتس وندخل في كذا وندخل في الحته، لما يقول لك نو فيفر دي او تلاقي ما فيش فيفر، يعني نقول ان احتمال الانفكشن ليس لايكلي هنا. فانا يوم ما بلاقي الحاله دي بيديني اتشنج بعد الباثس كهيستوري، وهو جاي باكيوت ابدومينال بين وفي جوندس زي الصوره اللي قدامنا دهيت، وهيباتوسبلينوميجالي، سي بي سي عاليه كلها، كومبليت بلاد كاونت عالي، والهيباتيك انزيمز عاليه، كل دي تمشي مع اكيوت هيباتيك فين ثرومبوسس. طب جميل، يبقى حاله بوليسايسيميا فيرا، هايبر كواجولابيلتي، ماست سيلز عاليه وهيستامين اتشنج بعد الباثس، فجاه جاله الهايبر عملت اكيوت هيباتيك فين ثرومبوز وجايب البيكتشر ابدومينال بين، ده نعمل له انفستيجيشن؟ ده انا بس ارتشف رشفه يعني كعادتي، انا مش بسالكم دي الاجابه يعني، بس هنقولها دلوقتي. ده التشخيص الرئيسي، اهم حاجه له ان احنا نعمل له اسمعها كده، انا مش سامعك، ابدومينال الترا سونوجرافي، هو دي اهم حاجه. يوم ما يوصل كلينيكال سسبيشس لهذه الدرجه يبقى الفيرست تارجت عندي ابدومينال الترا سونوجرافي، لان ده الموست سنسيتيف تيست للهيباتيك فين ثرومبوز، هو الابدومينال الترا سونوجرافي في هذه الحاله في الباد كاري سندروم. ويليه بقى في الاهميه او يعني الهيباتوفينوجرافي نيكست ستيب تو كونفيرم يعني، ولكن في الاول على طول نعمل ابدومينال التراسونوجرافي، وانا جايب لكم صوره جميله جدا، ده النورمال، خدوا بالكم ده النورمال عشان اقارنها، وانا بحب المقارنات، غاوي قوي المقارنات، لما يبقى ثرومبوز للهيباتيك فين اهي، شايفين ثرومبوز ازاي؟ فدي حاله باد كاري سندروم وثرومبوزس رهيبه، شايفين الحتت دي كلها ثرومبوزس، وهرجع تاني للنورمال قديش كلير وزي الفل، فدي كانت حاله هيباتيك فين ثرومبوزس،
والالتراسونوجرافي سنسيتيفيتي 80%. الفيرست انيشيال دايجنوستيك تول كانت هي دي الاجابه. وعندي هنا اهوت يبقى الحاله اللي شفناها الابدومينال بين المستمر مع الجوندس، مع هيستوري اوف ايتشنج بعد الهوت باثز، مع elevated CBC، كل دي تمشي مع هايبر كواجولابيليتي، عملت acute hepatic vein thrombosis، باد كياري سندروم، وعملنا الانيشال انفستيجيشن بتاعتنا ابدومينال الترا سونوجرافي. دي اهم حاجه سنسيتيف ليها، وبعد كده ممكن نعمل امور اخرى. طبعا العلاج بتاعها في بقى مدارس، في طبعا انتي كواجولانس، ثرومبوليتيك ثيرابي، انجيوبلاستي بتدخل، والجراحات والقصه دي. ولكن طبعا علاج الكوز هنا يعني اهم، مش هحدث ولا حرج يعني في علاج البوليسايسيميا فيرا نفسها، دي طبعا اساس. بالاضافه للمانجمنت اوف ذا ايمرجنسي اللي حاصله قدامنا دي، وقلنا انتي كواجولانت، ثرومبوليتيك ثيرابي، سيرجري. طبعا ده يعني اساس لازم محتاجه سيرجيكال كونسلتيشن فيها، وهم اللي يديل مع الحاله بعد كده في الحته دي بالذات. طبعا احنا كبطه نعالج البوليسايسيميا فيرا او نتابعها مع الانكولوجي او كذا، بس نبقى عارفين التشخيص، دي اهم حاجه. الجميل هنا في الحاله دي ان العيان عنده بوليسايسيميا فيرا وما تشخصتش، لو تاخدوا بالكم ما تشخصتش، وجاي بالكومبليكيشن بتاعتها. يعني عدت هوت باثز وايتشنج، عدت سنه 50 سنه ميل، عدت، لكن جاي بالكومبليكيشن اللي هي الثرومبوز، حاصله هيباتيك فين ثرومبوزس مع الاكيوت ابدو الى اخره. الحقيقه برضه احب انوه للناس اللي تحب تقتني الالكترونيك بوكس بتاعتي، انا عامل مجموعه كده للاقتناء، يعني جنب ميدليرن اللي يحب يدخل يقتنيها، موجوده على midlearn.us. كل مجموعه الباقه كلها بتاع الانترنال ميديسين، الاي سي جي، الميد اطلس، كلينيكال دايجنوزس، ديفرنشال دايجنوزس، من اجمل ما يمكن. الاطلس ده لوحده قلنا فيها فوق قرب 1750 صفحه بالالوان والصور وكلينيكالي اورينتد، وده كله افيلابل من midlearn.us، اللي هو هحط لكم اللينك بتاعتها للي يحب الداونلود ويقتنيهم يعني او تقتنيهم. اهلا بكم جميعا مره اخرى، والى اللقاء مع موضوعات اخرى جديده شيقه باذن الله في midlearn. تشرفت بكم، شكرا، باي.